بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله في الفيديو ده هنتكلم عن الفيلر السريع والفيلر البطيء اللي هو الفيلر الاكريليك او الفيلر بتاع العربيات الفرن، مش الفيلر الدوكو، لان في فيلر دوكو ده مش بياخد مصلب، ده ملوش دعوه بالعربيات. في ناس بتشغله في العربيات وهنقول دلوقتي ان شاء الله بيتم تشغيله في العربيات ازاي وهل هو اصلا ينفع في العربيات ولا لا. لكن فيلر السيارات لازم ياخد مصلب. نوع فيلر السيارات اللي هو السريع او البطيء هو فيلر واحد، ولكن بيختلف نوع المصلب بتاعه. علبة الفيلر دي الشركة بتعمل علبة الفيلر اهي، بتقول لك ليها علبة مصلب سريع، ده لو ضفته على الفيلر ده بينشف بعد نص ساعة او ساعة، تبدأ اللي انت تصنفر مفيش اي مشاكل. نفس علبة الفيلر بتعمل لها مصلب بطيء، ده يقول لك لازم يعدي عليه 12 ساعة او 20 ساعة او 15 ساعة حسب ما هم بيقولوا، علشان خاطر تبدأ اللي انت تصنفر. فيلر العربيات هو نوع واحد فيلر، الفيلر السريع والبطيء. مفيش فيلر سريع وبطيء، اللي بيختلف المصلب، في مصلب سريع وفي مصلب بطيء، لكن علبة الفيلر واحدة. طيب نيجي بقى للفيلر اللي هو الدوكو اللي ما بياخدش مصلب. ده فيلر بتاع البويه الدوكو اللي هي النيتروسيلوز، مش بتاع العربيات. كانوا زمان بيشغلوه في العربيات اداء ايام البويه الدوكو، لان هو اساسا بتاع بويه دوكو. احنا عندنا عارفين الفيلر الاكريليك ده بتاع البويه الفرن. كان زمان حاجه اسمها دهانات دوكو، دي بويه دوكو كانت بترش العربيات قبل ما يخترعوا البويه الفرن اللي هي البيس كوت. بيس كوت دي خاص بيها الفيلر اللي هو الاكريليك اللي بياخد مصلب. دي كده دي بتاعه العربيات. امال دي بتاعه ايه؟ دي كانت زمان بيشغلوها فعلا في العربيات، لكن كان زمان. دلوقتي اللي بيشتغلوا بيها في الاخشاب احيانا، وفي ناس بتجيب الفيلر ده بيقولوا عليه سريع عشان بيختلف الامر. على بعض الناس بيفتكروا ان هو ده بتاع العربيات، هو ده الفيلر السريع بتاع العربيات. لا، الفيلر السريع بتاع العربيات هو الفيلر اللي احنا بنشتغل بيه، ولكن بتجيب له المصلب الخاص بيه السريع، بينشف بعد ساعة أو نص ساعة حسب، لأن في مصلبات بتكون سريعة وفي مصلبات سريعة جدا وفي مصلبات بطيئة، وهكذا. زي قصة التنارات، في تنر سريع، تنر بطيء، تنر أسرع وأسرع، تنر ميديم أبطأ وأبطأ، وهكذا. فالفيلر بتاع الدوكو ده خاص بالأخشاب والحاجات من دي، ما نطبقهوش على العربيات. طيب في ناس بقى بيطبقوا بالفعل على العربيات وبيشتغلوا بيه، ولكن بيكون ليه معاملة خاصة. هو مش صح، ولكن بنوضح لكم الامر عشان خاطر لو عرفتوا ان هو بيتطبق على العربيات تكون عارف ان هو بيتطبق ازاي ومعاملته الخاصه ازاي. هو فيلر ضعيف ما بياخدش مصلب، يعني بتفتح علبه الفيلر دي بتخفها كده، حطها في المسدس ترش. بيبداوا ان هم بعد ما يمسكوا المعجون، يصنفروا المعجون ويرشوا بيه العربيه بدون مصلب. هنفرض ان هو معاه تلقيطه مثلا صغيره وحته معجون صغيره بيبطنها فيلر، وبعد كده لما بيجي يرش بقى البويه الفرن بتاعته يبدا ان هو لازم يصنفر الفيلر ده هنا، لان ما ينفعش يرشه بنظام ويت اون ويت اللي هو الطري على طري. ليه؟ هترشه وهو طري، لو نزلت عليه بالبسكوت هو مش هيستحمل، ولو استحمل مش هيحصل تماسك. ليه؟ لان ده خامه نيتروسيلوز دوكو، بيتخفف تنر دوكو، وده خامه تانية خالص، ده بسكوت بويا فرن، مش هيحصل تماسك. طب ايه اللي بيتم هنا؟ بيعملوا ايه عشان خاطر يعالجوا الموضوع ده؟ بيرشوا الفيلر ده فوق المعجون، وبعد كده بيصنفروه علشان خاطر يعمل مسام في الفيلر ده، ويبدا بعد كده يرش عليه البويه الفرن دي. لو رش بويه فرن وكبس هيفوش. ليه؟ لان فيلر ضعيف. بيبداوا ان هم يعفروا عفره، يدي عفره كده في عفره خفيف، وش خفيف، بعد كده يقوم مديله صنفره، يقوم راجع بعد كده رشش بقى اللي هو الوش الرص بتاعه. وان شاء الله يعني هنوضح الكلام ده في الفرق ما بين البويه الدوكو والفرق ما بين البويه الفرن، وهل هي تنفع عليها او ما تنفعش. لكن عشان ما نطولش الفيديو، ادي الفكره كلها رجاله. التطبيق بتاعه بيتم لازم ينشف، وبعد كده بيطبقوا عليه البسكوت اللي هي بتاعه البويه الفرن اللي احنا قلنا عليها، اللي هي بتاعه الفيلر اللي هو الاكريليك اللي بياخد مصلب. فيلر الدوكو ده ليه بويه خاصه بيه، في دهان دوكو خاص بيه، ده ينفع ان انت تطبقه عليه حتى لو ويت اون ويت عادي. ليه؟ ان الدهان اللي هتطبقه عليه نيتروسيلوز زيه، يعني نفس التركيب الكيميائي بتاعه، فهيحصل تماسك عادي. والورنيش نفس الكلام، كل ده ما بياخدش مصلبات ولا اي، حتى الورنيش ما بياخدش مصلب، اللي هو بتاع الورنيش الدوكو ده بيتحط على الدهانات على طول. ولكن هم بيحسنوا التماسك لما بيجي يشتغلوا في العمليه اللي هي مش صح دي بالصنفره. بيبداوا ان هم يصنفروا ويحاولوا ما يكبسوش بالبويه الفرن ولا الورنيش الفرن، علشان خاطر يعني ما يفوش يعني او حاجه. فيا رب يكون فيديو سهل كده وسريع يا رجاله. الفيلر السريع والبطيء هو الفرق ما بينهم المصلب.
عندنا في العربيات هو نوع فيلر واحد بس، في مصلب سريع مصلب بطيء، انما الفيلر السريع اللي هو بيخش مصلب ده مش خاص بالعربيات، وقلنا في ناس بتشغله ازاي. والسلام عليكم.